يا الله صبحكم الله بالخير. شلون الصحة؟ هاي طيورنا طايرة. طبعا هسه الساعة ب12 الا ربع. ب11 انا صعدت. خليه يحطن ونرجع نسولف. شوف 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 ما شاء الله ما شاء الله. طبعا انا ب11 صعدت، يعني صار 3/4 الساعة. طيرت الطيور. اول ما طارن علن تقريبا ظلن بالنص ساعة يفترن هيجي. نزلن رجعت طيارتهن تعبتهن شوية. بعدين طلعت الغربة طيارتهن. خل اقولكم ايش طيارت اليوم. شوفوا، هذا اول واحد طيارته، هذا الثاني طيارته، ثالث طيارته، الرابع طيارته. طارن افترن حلواته. اوكي، هذا هو ونثيته طيارتهن. هذا هو يطير بس شنو، يحطحط هيك على البيوت بعده، يعني ما مو قوي. اوكي، وهاي نثيته اليوم اول يوم طارت. اوكي، بس بعدها نسل خل تكمل. وهذا طيرته بس شنو قبل حط، بس اكتشفت انه هو مو تار، يمكن بصراوي هو لوت، يلعب ويلوت وما ادري شنو. المهم، بما انه اليوم ماكو فعاليات، ماكو صيد، ماكو شي، جو صافي ولا ريشة بالجو. شوفوا يابسة، يعني صار لي تقريبا 3/4 الساعة ما شفت ريشة غريبة. المهم، شلون صار هذا السطح؟ منين هذا السطح؟ مال من هذا السطح؟ اغلب الناس سألتني بالفيديو، مو هذا اللي قبله، هذا بعدني ما ناشره، هو اليوم ينزل. اوكي، فالاصدقاء سألوني يابا منين هذا السطح ما ادري شنو. انا مو نشرت لكم فيديو قصير هذا الشورت، قلت لكم انتظروا المفاجأة. هي هاي المفاجأة. شلون اجت الفكرة ببالي؟ هسه انا اقول لك شلون اجت الفكرة ببالي يا طوالة الاعمار. انه حطت له طيور، نجيبهن يمنا شوية. انه من كانت المحمية كان نبيها الطيور، يعني من كان نبيها الطيور. لزمت هذا الفحل. اوكي، هذا خابرنا السوق اللي حط عليك تار غريب. فطلعت لقيته على البيتونة، كان هنا أنا واقف على هاي، كانت ما مبنية. فذبيت أكل بالمحمية نزل. تعال شلون الزماني بالمحمية. فذبيت أكل بالباب الأول مال المحمية. تتذكرون باب أول تفتح إنه بالطب المحمية، إنه بتفتح الباب الثاني والطب. ذبيت أكل، طب هو بالباب الأول حبسته، لزمته، نثيته. هسه فد شوية أشوف لكم إياها. هي مو نثيته بس، يعني هن زوجا. فنثيته ثاني يوم هم قعدت، كان ابوي يقول لي لزمت لك طير اليوم هم نفس الطريقة. قال لقيته بالباب الاول وحبسته. المهم، الطيور كبر جناحها بالمحمية قامت تطير. اوكي، قامت تطير، فصار لي واهس اكثر يعني بالطيور. اوكي، جبتها يمنى يسرى، جبتها يمنى يسرى، ما ادري شنو. قلت خلي اسوي البيتونة. انا بصراحة من زمان ببالي الطيور، بس شغل القديم كان حاكم انه ما اقدر افتح بالنهار او شي. اوكي، خلي اروح بالغاز. اي، فسويت البيتونة وسويت الاقفاص. ما قدرت انشر لكم بالبداية لان ما كان عندي محتوى اصلا. لان يعني جايب طيور وكلهن اللي مهلوس واللي مقصوص واللي هاي. هو ما ظل يوم يصورهن نفسهن حتى الواحد يمل. فقلت خلي اسوي لكم وجبة طير حتى بلكت صيد شي. اوكي. طبعا بالنسبة لهذا الصيد، هذا البحمر، طلع مال حربنا.
طبعا انا قبل ما كان لا عندي حروب ولا شيء، بس من جبت الطيور يعني من بديت اطير، قام ان اللي بعده جديد واللي ما ادري شنو واللي يلزم، فكونا حرب. اوكي، شايف من يقول لك كونت صداقات، لا انا كونت حروبات. اللي يلزم يكيف وما ادري شنو، ما يدري انه يعني طيور جديدة. المهم فكونا 3 4 10 حروبات. قلت لهم ها هي براحتكم. المهم هاي راح نقصها، نذبها هنا ونخليها ترتاح فد اسبوع 10 ايام، ونعطيها جناح جديد تطير ويا الطيور. بعد شنو، طبعا عندي غريبة هناك جوزية ما صورت لكم اياها. لان هي اصلا يعني جيت افتح البلاجكترات المغربية العصرية، فمن نرجع المغرب من الاسواق اجي اصعد انطيه نكل ما ادري شنو، فمن اجي صعدت لقيتها وياهن لزمتها. يعني ما اعتبرها صيد قوي، لاقيها ويا الطيور. اوكي، المهم هاي قصة السطح او البيتونة او الهاي. بالنسبة للطيور، فالطيور بس الشوامل جبتهن سطح واحد من صديقي، قلت خلي انتج من عندهن وبعدين اطلع. اوكي، التور جبت سطح اني، مو ما جبت تقريبا 13 14 واحد جبتهن من المشروع. يعني قلت لكم فرق 30 كيلو هيك تقريبا. الباقيات لملو. اوكي، كل ما اروح للمسواق اكو له صديقي متفق وياه انه يضم لي الطير اللي ببالي، مثلا الارافل، مثلا زوجة، مثلا الارافل، التور، يعني اي طير حلو ببالي يضم لي اياه. اوكي، هذني نقول برج الغربة، برج الزواج، برج المشكل. اوكي، لان يعني يصفن شوية شوية. هذا هو المسرح، انا من زمان احب اسوي مسرح. هذا برج اللي يطيرن عندنا، هذا برج الارافل هم بيهن 3 يطيرن. اوكي، هنا أنا عندك بالبداية سويت انا برج الحلوات، بس شنو قمت اسوي مشكل. مثلا عندك هذا الرخت الازرق اللي هو صيد، ما اقدر هسه اطلعه بعد صغير، قلت خليه يكبر واطلعه. مثلا عندك وين الصفرة، هاي الصفرة هاي اللي لزمناها. اوكي، هاي انا هم عندي وحدة. بعد عندك هاي الكمرلية من أس الحلاق، وهذا الكمرلي مالتنا قديم. عندك ذني زوج علاي، ولو انتم تعرفوهن يمكن، يعني ذني كلن تعرفوهن. فهنا صار ان هنا العلايج، وهذا السوري ما ادري شو اسمه راهب. اوكي، هاي صيد، بس هاي شنو هاي، والله يعني بيومها صدق بطل الطيرة. شوف ما شاء الله. هذا اشتريته بألف من سوق الجمعة، هو وهاي فذني. بعدين الأبراج كلها تصفى الحلو يبقى، الحلو يطلع. بس أنا شنو أريد أسوي لي سطح مرتب حتى يعني ما أهتم. خلينا نطب لكم على الشوامل. هاي الشوامل خلينا نقول هن 40 طير، 20 زوج، 40 طير. خلينا نقول مثلا 6 بيهن عاديات والباقيات مفاولات. احنا شو نريد منهن؟ ننتج وجبات، وبعدين نبقي اللي نريده واللي ما نريده نطلعه. الامهات لنا اصلا نطلعهن يعني ما نبقي. عندك هذا الزوج مبيض، هذا الزوج مبيض، هذا الزوج مبيض، هذا الزوج مبيض. وهنا اكو افراخ مثل ما تشوفون. اوكي، شوفوا يخابلن اغاتي. بس هذا الزوج حطيت جوابيض مال قماري. اوكي، هاي
فمثل ما قلت لكم اليوم الجو صافي، ما بي لا غريب لا شيء، لا فعالية. طيور تطيرها قبل تروح تصعد، حتى مالك واش تباوع عليها، شمس شوية قوية. فقلت خليني اسولف لكم سالفة السطح. هسه انا ايش عندي؟ بعد ما عندي شي. اوكي، ابو الغازجة راح اقطع. صار شي جديد، صار ما صار. صار شي جديد اصور لكم اياه، ما صار نعوف الفيديو الباكر نكمله وننشره لكم. تحياتي لكم اخوان. اجل فرج اجل فرج اجل فرج. انا ذاك هذا هو الغريب من الدعاش لي هسه، ولو ان نزلت قبل دقائق صعدت. يلا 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 يلا، لا تطير لا تطيرين. هذا تائر مو مال واحد يطير، هذا تار لعب له لا تطير له. دائما التار لا تطير له، من تطير له يقول له هذا ما يريدني. ذاك هذا شنو هو؟ هذا ابيض. اجا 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 اجا، راح يحط راح يحط. هذا عدلو قبل عدلو قبل. شنو هذا؟ الابيض هيك حاط، وهذا طلع قبل ما ادري شنو هو، نصين ما انتبهت عليه. والتار اختفى، يعني لو ماكو، لو يخلنك تدوخ بزمانك، تحير بزمانك. ويانا خلي نشوف. هلا والله وحياكم الله. طبعا يوم جديد، باعولي هذا الغريب، باعولي طيورنا. شوف المسافة قريبة كلش، بس ما يقبل يخبط. اوكي، طبعا انا اليوم دا اطير وهاي، ف حطن منه طيوري هناك زوج. ذنيك وين التانك الابيض، شوفوا. طبعا ذني النثيان الطير عندي، والفحل يمكن خبط وياهن. والله لا ما خابط، جوز طلع الفحل. شو اسمه، صار له مدة كلش طويلة عندي. المهم النثية تطير عندي، زوجتن. اليوم طلعت الفحل، الامور عدلة وقاعدات اثنيناتن عدشر وما ادري شنو. ذني وينهن طارن، وينهن ذنيك. شوفوا صارلهن ساعة يحططن على البيوت، مع العلم ان النثية تطير عندي. يمكن النثية تطير عندي، بس ما قاعد تجي ويا الطيور. شوفوا ذني وينهن، هذني بس ما قاعد يجن. طلع لهن الطيور، اريد احاول ماكو فايدة. شوفوا ذنيك، صارلهن ساعة يطرقن بهذا المربع، لا هن اللي جايات ولا هن اللي رايحات. شوفوا ذنيك، هذا حاتمه. طيورنا فوق، ذنيك الطيور. والغريب ما هو، ما كان ويا طيورنا، ما مو وياهن، ما خبط يعني فوقاهن. شوفوا حطن هناك وين البرج. المهم شو اسوي لهن؟ المشكلة النثية تطير علي، يعني صارلها تقريبا 4 ايام 5 ايام تطير علي. بس الفحل جديد، زوجات. شوف ضربوهن تشينكو زوجات، بس الفحل ما معاين. زين الفحل ما معاين، اوكي الفحل هو
عن النثية، غير النثية وين ما تروح شو النثية خلت وراحت. هاي شنو هاي ترى غير شغلة هاي. المهم طبعا صار يوما هيك ماكو غربة، لا غريب يحوط لا شي. انا بعد عندي تقريبا ربع ساعة، اذا صار شي بهاي الربع ساعة انا ارجع اصور لكم عبالنا نخبط هذا الغريب. ما خبط، صوتي مطبق. يلا نقطع ونرجع اذا صار شي. يا الله خلص عاد وياكم اشوف شكو ماكو حتى شنو، حتى ننهي الفيديو. طبعا الزوج الطيرة والفحل رجع الحمد لله. شوف بلكي اكو غريب شي. طبعا صوتي دا يسوء شوية ورا شوية. ليش؟ يعني اكيد جهال يجون ويشترون. اقعد لا تلعب ما ادري شنو. قبل شوية كنت بالمسواق، من رجعت من المسواق جيت للبيت، صعدت هيك على السريع احبس ذني اطبب ذني، كان القى ذني راجعات، احبس ذني اطلع ذني، لقيت ذني الزواج راجعات برا جتن. ماكو غربة مو هذا مالتنا، ذاك مالتنا، بس هذا كامل جناحه. لا نسلم للناس بعد. هي يمكن خل اشوفكم ذني هن اللي رايحات. ذني وين شوفوا، هاي النثية رزية وهذا الايراني. قلت خلي اكمل الفيديو حتى ننهيه. انشره لكم فد شوية، يعني انشره لكم باكر، بس قصدي فد شوية صمموا انشره. خلينا نبرج ذني حتى شنو نطلع البيض. شوفكم البيض ايش قد. نطلع البيض. البيض طبعا هو السطح ادري والله انه راح تقولون يراد له تنظيف، بس تدرون شنو، انا انظف مو ما انظف، بس صار يومين هو اوكي. انا حاط كرتونه مال وسخ، فمهذب يرجع يطير. هذا الريش مشكله، لازم شو اسوي لي؟ اشوف لي فت حل للريش، لان يعني الريش كارثي، انظف ويرجع، لازم اشمره يومه بيومه. عندنا ذن مطاردات، ذن الاثنين، بس خلي طردهم بعد حتى نفتح الفحل. نثيها سلفر سودة والفحل بسود. طبعا كانت هناك شمعة بس احترقت، لازم ابدلها. هاي شعلة ما محسوبة، بس بيضة حاطها وياهن زيادة عدد، بعدين احنا نصفيهن. بس هسه شوية البيض الرافل معلقات، فما اقدر اشتري هسه، بلكي تنصيد. هاي مالتنا بلكي تنصيد رافل. وذاك الزاجل هم ما محسوب فحل، بس والله يجوز نطي جنح، هو نسل يجوز اخليه يعني يكمل جنحه نطيره، نجربه بلكي يصير الله اعلم، ولا هو منا من المنطقة. خلينا نطببهن حتى نفتح هذا البرج نشوف شنو الوضع. نطيهن اصلا اكل بعد حتى شنو، حتى نقول ها هي بعد ما نطيهن اكل.
وانا المفروض انطي ذنه اول شي الشوامل حتى ما يجن يم الباب، بس يلا ما صار شي. بين ما يخلصون ذني شبعانات. نفتح هذا الباب. شوفوا هذا الإيراني هو نثيته والنثيته، هاي نثيته. احتمال شو اسوي؟ ما هم مشكلة، المشكلة النثية تطير علينا، لو الفحل يطير علينا كان شكلتها للنثية، بس وين اكو واحد يشكل فحل ويطير نثية. يعني احنا النثية تطير علينا، تعال الفحل ليش تاخذها وتروح تقمز بمكانات ما تندل؟ امشي وين نثيتي. هو لو مال النثية لا والله الفحل رايح من زمان، ولا هو صار له هواي عندنا بخري ما دا اعطيك انا كيف. هسه هذا ايش قد حلو، هذا الراس اصفر، هاي اشتريناه قبل اسبوعين، بس ما كان هيك، كان يلعب النفس. شوفوا شلون هسه كان يلعب النفس. اخذناه ب1000 دينار، لا ذيل لا جناح لا هاي، كله مقصقص ومهلس. طيناه جنح جديد، زوج الرجال قام يطير عندنا. لا هذا حطينا كل حتى نحبسهم. وانت قاعد تطير بالليل. شوف ما طبن، طب لك طبن تريد تروح. طبعا هنا ايش عندنا هاي المسجية، هاي بصراحة اشتريتها من الحلة ب1000 دينار، هي وفحلها هذا الاسود اللي شوفت لكم اياه. بس ما لحد الان يعني صارهن تقريبا شهرين لحد الان ما بيضن. اوكي، فقلت انا عليه من قابل هنا شيء ايش راح يذبن. بقيت الفحل حلو عاجبني، والنثية خليتها على بالمسرح الدشر، خليها فد اسبوع هيجي ونطلعها ويا الطيور نشوفها، بركة تطلع صدق مسجية، يعني مسجية مو بس لون. الله بحايا ايش قد حلوة. هذا القمر بس مخيمة. فراح ارجع اكمل اكل وللخانات هم، حتى ننهي الفيديو ننزل لكم اياه. واذا صار عندنا شيء جديد احنا ما ننساكم بالتصوير، بس نطلب منكم اللايك حتى يصعد الفيديو. ما تريد تحط لايك بعد يمك. تحياتنا لكم وشوفكم بخير.